عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب لما كان بيسمع الأذان كان بيقول إيه؟ كان بيقول راحة ولا النوم؟ هو قصده على الراحة اللي هي إيه؟ اللي هي الصلاة. فكان يقال له راحة يا أمير المؤمنين. طب ليه سيدنا عمر كان بيشوف الصلاة ديت راحة وإحنا بنشوفها عبء؟ الصحابة كانوا بيحبوا الصلاة مش عشان ما عندهمش هموم، بل عندهم أكثر من الهموم. خد عندك، كان عندهم حرب، كان لازم يحاربوا، وكان عندهم جوع، وكان عندهم فقر، وكان عندهم مرض، وبرضك كانوا بيصلوا. بس كانوا فاهمين إن الصلاة مش أمر تقيل ولا عبء، الصلاة هي لقاء مع اللي بيملك الراحة. لكن إحنا للأسف بنتعامل مع الصلاة كأنها عبء وأمر تقيل، ولازم نخلص الفرض ده علشان نرتاح ونطلع نشوف الحياة ومشاغل الحياة. لكن والله الصلاة ديت كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لسيدنا بلال: أرحنا بها يا بلال. في فرق بيننا وبين الصحابة، مش فرق عادي، ده فرق كبير. الصحابة كانوا شايفين إن الصلاة لقاء مع ربنا علشان أكلمه واشكره واسمعه واطلب منه، تمام؟ انما احنا بقى عايشين في الزمن الجميل اللي احنا عايشين فيه ده، شايفين ان الصلاة عبء وامر تقيل ولازم نخلص الفرض علشان نشوف التليفون ونشوف السوشيال ميديا. جرب تاخدها واحدة واحدة، جرب تصلي النهاردة ان شاء الله يا جدع لو هتصلي في البيت، بس اهم حاجة ما تأجلش الصلاة، لان الصلاة فرض على كل مسلم بالغ عاقل، تمام؟ وتأجيل الصلاة عن ميعادها كبيرة من الكبائر. ولو حسيت براحة شارك التجربة في التعليقات، وخلينا نرجع نحب الصلاة زي الصلاة. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل